ثواني بيبقى لهجمة فريق شانفيل. جون بياخذ المحاولة الثلاثية، كمان السيطرة بال rebound. لا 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 لا، دانيال أورتون عم يتعامل، عم يسجل نقطته ال11، والنقطة ال11 مش حيلا سلة. لاحظوا بالإعادة بأي طريقة طار دانيال أورتون.